Welcome all my dear world of the third preparatory grade and welcome to our final revision today. So today we will have the last revision for this semester and the final revision for what we have studied all the semester. So I wish you every possible luck tomorrow in your exam. So now let's start without delaying with the first question or the first type of question, which is that complete the following sentence. يلا نبدأ مع بعض كده في أول سؤال في مراجعتنا النهارده، وهنبدأ في سؤال complete the following sentence. As usual, I advised you more and more. In this question, please read the question carefully till the end word because you may need certain arrangement. في أي سؤال دايما بليز بنصحك نصيحة مهمة قوي، اقرا السؤال لآخر كلمة وآخر نقطة وآخر بوينت في السؤال ده. طب في سؤال كومبليت بالذات ده ليه لازم أقرا السؤال لآخر كلمة؟ لأن يمكن تكون محتاج ترتيب معين، خصوصا الأسئلة اللي فيها 2 كومبليت أو 3 بوينت أو 3 كومبليت أو أكتر من 1 بوينت عشان تكملها. طب نبدأ مع بعض كده نتدرب إزاي نحل الأسئلة complete question. Number 1 says, question says, reduction is a chemical process. Reduction is a chemical process where the atom point an electron or more. نشوف مع بعض السؤال من تاني كده بيقول reduction is a chemical process where the atom point an electron or more. ايه اللي بيحصل في reduction؟ احنا عارفين ان في reduction الاتوم بيحصل فيها gain electron or more. Reduction is a chemical process where the atom gains 1 electron or more. Another question that says oxidation is a chemical process where the atom point an electron or more. Oxidation is a chemical process where the atom loses electron or more. طب ده يفكرنا بسؤال مهم قوي او equation مهمه قوي درسناها اثناء دراستنا للمنهج في الكيمستري تحديدا في يونت 1. يعني ايه ريدكشن يعني ايه اوكسيديشن؟ احنا خدناها بطريقتين مختلفين عن بعض، طريقه ان فيها لوز او جين الكترون، وطريقه ثانيه فيها لوز او جين اكسجين اور هيدروجين. طب هنا بيتكلم عن الكترون. طب نفتكر مع بعض كانت هي معادله واحده بس بتتكلم عن جين الكترون. الرياكشن اللي بيحصل بين الصوديوم as a metal والكلوراين as a non-metal. طب نفتكر مع بعض كان بيحصل ايه؟ لو كتبنا كده صوديوم Na 2Na plus Cl2. طب ليه انا قلت هنا Cl2؟ احنا عارفين ان Cl2 من عيله محافظه، هو والاكسجين والهيدروجين والنيتروجين والفلوراين والكلوراين. ليه طب عيله محافظه؟ لان دايما بيكون داي اتوميك. طب ايه اللي هيحصل؟ Na هيحصل له كومبينيشن مع Cl ويديني NaCl او 2NaCl. طب ايه اللي حصل هنا لل Na؟ حصل له لوز الكترون، واتفقنا ان لوز الكترون معناها اوكسيديشن. لوز الكترون معناها it means oxidation. طب كلوراين معناها او حصل له ريدكشن لان حصل له جين الكترون. اوكي يبقى ريدكشن. عشان كده في السؤالين اللي فاتوا دول قلت ان الاتوم اللي بيحصل لها لوز بيحصل لها عمليه اوكسيديشن، الاتوم اللي بيحصل لها جين بيحصل لها ريدكشن. وبالتالي هنسمي الصوديوم ما دام حصل له اوكسيديشن يبقى هنسميه ريديوسينج ايجنت. ايه ده؟ هو ليه الاسم مختلف كده؟ لان هي فعلا العمليه كده زي بالظبط واحد كسب في ماتش معين او في مباراه معينه يبقى هو خسر التاني، فدايما اللي بيحصل له اوكسيديشن بنسميه ريديوسينج ايجنت. طب اللي بيحصل له ريدكشن اللي هو الكلوراين ده هنسميه ايه؟ هنسميه اوكسيدايزنج ايجنت. زي بالظبط برضو لو واحد خسر هو كاسب التاني، واللي كسب هو خسر التاني. اوكي يبقى دايما اللي بيحصل له اوكسيديشن هنسميه reducing agent، واللي بيحصل له reduction هنسميه oxidizing agent. So now let's move to a new question of complete the following sentences, and I advise you more and more please read the question carefully till the end word or till the end point. The question says breaking up of bonds between reactants molecules and formation of new bonds between molecules of resultants or products is what? Again, breaking up of bonds in some molecules of reactants and formation of new in the molecules of new resultants or products is from the reaction is called what? Is called chemical reaction. طبعا تعريف مشهور جدا يمكن ده اول حاجه درسناها في الكيمستري او في يونت 1. What's meant by chemical reaction؟ ايه هو التفاعل الكيميائي؟ It is the breaking up of bonds in some molecules of the reactants and formation of new bonds in the molecules of the products. Okay, so it will be the chemical reaction. Okay, another question that says
The reaction which involves double substitution or exchange occurs between two ions or radicals of two compounds to give two other new compound. هنا الرياكشن مهم قوي. احنا درسنا 3 type of reaction، 3 انواع من الرياكشنات. مين هو الرياكشن اللي بيحصل فيه substitution؟ هو كده السؤال تقريبا نص محلول. طب هو الرياكشن ده اللي كان بيحصل فيه substitution او احلال او تبادل ما بين 2 radicals او 2 ions اسمه ايه؟ هنسميه double substitution reaction. double substitution reaction. طب افكركم برياكشن مهم قوي او equation مهم قوي، example يعني للرياكشن دوت، زي الرياكشن اللي بيحصل ما بين سيلفر نايتريت وصوديوم كلورايد. لو عملت رياكشن بين التو كومباوند دول او التو راديكالز دول ايه اللي هيحصل؟ تعال نشوف مع بعض كده. سيلفر نايتريت AgNO3. طبعا قلنا مهم قوي في الكيمستري، ودي حاجه يا ريت كده يعني في الصيف نعمل براكتس عليها، نتدرب عليها كويس قوي، ان اكون عارف كويس قوي ازاي اكتب كيميكال فورمولا. سيلفر نايتريت AgNO3. طب ليه ما قلتش AgNO3 قلت 2 مثلا؟ لان الAg كان 1 في الفالنس يعني، والNO3 برضه كان 1، فمهم قوي اكون حافظ السامبلز والفالنسي. دي حاجه مهمه جدا يا ريت ندرب عليها اثناء الفتره الصيفيه، عشان لما نطلع ان شاء الله مرحله ثانويه ويكون عندنا ماده مستقله اسمها الكيمستري يبقى عارفين كويس قوي يعني ايه كيمستري. AgNO3 plus NaCl. What would happen in this equation؟ ايه اللي يحصل في الرياكشن ده او في المعادله ديت؟ احنا عارفين Na ميتال والسيلفر ميتال، بس مين فيهم is stronger؟ مين فيهم is more active؟ اقوى من التاني. الصوديوم اقوى من السيلفر بكتير جدا، لان هو proceed بيسبقه in the chemical activity series. طب ايه اللي هيحصل؟ ان يضرب الاي جي زي ما قلنا كده بالبلدي يعني كده، او عشان نقربها شويه يعني كانه هيحل محله، يعمل له substitution او exchange وياخد منه NO3، يبقى NaNO3 بلس ايه اللي هيحصل؟ الاي جي هياخد السي ال، يبقى AgCl. واتفقنا ان الاي جي دوت عباره عن white precipitate راسب ابيض، white PPT راسب ابيض that forms at the bottom of the tube. بيتكون دايما في قاع الانبوبه اللي بيحصل فيها الرياكشن ده تفاعل نقدر نسميه كده دبل سبستيوشن. طب ليه سميناه كده؟ لان فعلا بيحصل ما بين الاثنين دول دبل سبستيوشن رياكشن، يعني تفاعل احلال مزدوج او تبادل مزدوج. كان الاثنين دول مع بعض بيبدلوا مع بعض الايونز، البوزيتيف ايون ده راح للنيجاتيف ايون ده، والبوزيتيف ايون دوت راح للنيجاتيف ايون ده، وهكذا. كان الاثنين او التو كومباوند دول عملوا عمليه اكستشينج او substitution reaction. نرجع مع بعض للسؤال من تاني. السؤال كان بيقول لي the reaction which involves the substitution or the exchange between the radicals of the two compound to give two other new compound is double substitution reaction. Double substitution reaction. Another question that says the reaction between an acid and alkali to form salt and water is what? The reaction between an acid and alkali to form salt and water. احنا اتفقنا دايما كده مفيش كيمستري من غير معادله. طب الرياكشن اللي بيحصل ما بين الاسيد والالكالاي وبيكون سولت ووتر ده هنسميه ايه؟ تعالوا نفتكر مع بعض. اسيد اتفقنا بيكون دايما اوله اتش زي مثلا HCl. اتس اوكي. طب والكالاي بيكون دايما اخره OH، يعني اخره في مجموعه هيدروكسيل زي مثلا NaOH. هو نفس الفكره فعلا، ده دبل سبستيوشن، لان ايه؟ هيعمل ريبليسمنت او هيعمل سبستيوشن للاتش وياخد منه Cl، يديني NaCl بلس H هياخد النيجاتيف ايون التاني اللي هو HOH، يعني هيبقى ميه. طب ايه اللي حصل هنا؟ الاسيد اللي كان اوله H اللي كان بيحول ليتماس بيبر للبلو، والالكالاي كان اخره H اللي كان بيحول ليتماس بيبر لل سوري اسف، الاسيد كان اوله اتش بيحول ليتماس بيبر للريد، الاسيد دايما بيحمر ليتماس بيبر، الكالاي كان بيزرق ليتماس بيبر. الاثنين يتفاعلوا مع بعض وكونوا حاجتين جداد خالص. ايه هما؟ سولت اللي هو لا بيحمر ولا بيزرق، ووتر او HOH او H2O اللي برضه اللي ما بتعملش اي رياكشن على الليتماس بيبر. عشان كده هنسمي التفاعل ده هو نوع من السبستيوشن، بس هنسميه اسمه مميز شويه، هنسميه Neutralization. يعني Neutralization يعني تفاعلات التعادل. يعني ايه تعادل؟ كأن بالظبط الاسيد اللي كان بيحمر
الكلايز اللي كان بيزرق كانوا عكس بعض خالص، كانوا الاثنين في بينهم يعني opposition، في معارضه كده او في تضاد ما بين الاثنين. لا الاثنين كده دلوقتي هيكونوا حاجتين جداد خالص ما بيحصلش فيهم اي رياكشن على الليتماس بيبر، عشان كده هنسمي الرياكشن ده neutralization او التعادل. نرجع مع بعض للسؤال من تاني. السؤال كان بيقول لي the reaction between an acid and alkali to form salt and water it will be neutralization او هنسميها تفاعلات التعادل. neutralization او تفاعلات التعادل. Again, the reaction between an acid and alkali to form salt and water is called neutralization. The measuring unit of the absorbed radiation is what? Is the sievert. Sure, it will be sievert. واتفقنا ان النورمال بيرسون، الشخص الطبيعي اللي زينا كده can't bear more than 1 millisieverts per year، ما يقدرش يتحمل اكتر من 1 millisieverts في السنه. طب الشخص اللي ممكن يكون بيتعامل مع راديولوجي او اللي هنسميه راديولوجيست ممكن يتحمل لغايه 20 millisieverts per year، 20 millisieverts per year. طبعا دي واحده مهمه جدا، ولازم نعمل كده يعني periodic analysis، تحليل دوري للاشخاص اللي بيشتغلوا في المفاعلات النوويه او في المستشفيات اللي فيها اجهزه بتستخدم اليورانيوم مثلا او اي نوع من الراديشن ممكن يسبب امراض للناس دول. تاني كده السؤال كان بيقول لي the measuring unit of the absorbed radiation is the sievert. At the beginning of the chemical reaction, the concentration of reactants is what percent? Sure, it will be 100%. At the beginning of the chemical reaction, the concentration of the reactants دايما بيكون كده في بداية أي تفاعل كيميائي تركيز المواد المتفاعلة الرياكتانس بيكون 100%. طب تركيز الريزلتانس أو النواتج أكيد هيكون 0%. ده غالبا هو السؤال اللي جاي، فعلا هو السؤال اللي جاي فعلا. At the beginning of the chemical reaction, the concentration of the products is what percent? Is 0%. يبقى دايما في أي رياكشن في البداية خالص في أول التفاعل بيكون الرياكتانس 100% 100% والبرودكتس 0%. ومع مرور الوقت الاثنين بيحصل لهم عملية عكسية، يعني بيحصل للبرودكت انكريز، هتبدأ تزيد وهتتكون، تبدأ من 0 ل 10% 20 لغاية توصل في الآخر خالص ل 100%، وهكذا هيحصل عكس الكلام ده للرياكتانس او المتفاعلات كانت 100% يبدا يحصل لها ديكريس، تقل شويه شويه لغايه ما توصل ل 0% at the end of the reaction. يبقى دايما الاثنين عكس بعض، الرياكتانس بتقل البرودكت بتزيد. وده يمكن يفكرنا برياكشن خدناه مهم جدا وكان عليه جراف مهم جدا جدا برضه. تفتكر مع بعض الرياكشن دوت؟ الرياكشن كان بيقول لي 2N2O5 نيترين بنتا اوكسايد لما يحصل له decomposition بيديني NO2 4NO2 plus O2. طبعا المعادله مش هيهمنا قوي البالانس بتاعها، لكن يهمنا ايه اللي حصل بس. طبعا الرياكشن بيكون كده او الجراف بيكون بالشكل ده، في واحد بيقل وفي اتنين بيزيدوا. نديهم نمبرز مثلا نمبر 1 نمبر 2 نمبر 3. طب مطلوب مني اعرف مين هو نمبر 1 مين هو نمبر 2 مين هو نمبر 3. اتس اوكي. طيب نمبر 1 هو مين؟ اكيد الرياكتانت اللي هو هيحصل له ديكريز. طب مين الرياكتانت هنا؟ هي المجموعه ديت او هو المولكيول ده او الكومباوند ده اللي هو N2O5. يبقى دايما لما الاقي جراف زي كده نازل لتحت كده بالشكل ده، ده اللي بيحصل له ديكريز. مين هو اللي بيحصل له ديكريز؟ هو الرياكتانتس المتفاعلات او الماده المتفاعله اللي هي هنا نيترين بنتا اوكسايد، نيترين بنتا اوكسايد. طب الاثنين دول هم اللي بيزيدوا سواء كان 2 او 3. بس مين فيهم عنده عدد مولكيول اكتر، 4NO2 ولا O2؟ اكيد طبعا 4NO2. يبقى ده اللي ياخد الرقم الاعلى او الجراف الاعلى اللي هو 3، يبقى ده هيكون NO2. طب مين هو الجراف التاني اللي كان بيزيد بس مش اكتر من التاني؟ هو O2. يبقى مهم جدا اكون عارف ان اي ايكويشن اي معادله ممكن احدد فيها الرياكتانس او البرودكت بالشكل ده. ازاي؟ اللي بيقل هو ده الرياكتانس اللي هو هنا N2O5، واللي بيزيدوا الاثنين دول هما البرودكت او الريزلتانس او الريزلت النواتج اللي بتنتج من الرياكشن دوت. يبقى تاني كده نراجع مع بعض ايه اللي بيحصل دايما للرياكتانت. الرياكتانت بيقل
decrease كان بيبدأ ب 100% وبعد كده بينتهي انه بيوصل ل 0%. طب البرودكت بيحصل هما الاثنين increase، كانت بتبدأ ب 0% وتنتهي ب 100%، لكن الرياكتنت كان بيبدأ ب 100% وينتهي بزيرو يعني decreases. It's okay. So now let's move to a new question of complete the following question. And I advise you more and more, please read the question carefully till the end word. لو سمحت اقرا السؤال لاخر كلمه، ما تسرعش، خد بالك كويس قوي، عندك وقت كتير قوي، امتحانك تقريبا ساعتين يعني 120 دقيقه، يعني ممكن نقرا كويس قوي ونراجع اكتر من مره. بليز بلاش نبقى in a hurry، في متسرع، تكون متسرع كده، عشان ده بيخسرك كتير قوي قوي points انت محتاجها جدا جدا. سؤال تاني بيقول لي point is measured by using a voltmeter and has a measuring unit known as what. هنا بيطلب مني ايه هي الفيزيكال كوانتيتي، ايه هي الكميه الفيزيائيه، او ايه هي الفيزيكال بروبرتي اوف ذا الكتريك كارنت، هي خاصيه للتيار الكهربي، بقيسها بالفولتميتر، وكمان ليها وحده اسمها ايه. طب احنا درسنا كام حاجه للتيار الكهربي، درسنا الكتريك كارنت انتنسيتي الاي، درسنا بوتنشال ديفرنس الفي او بنقيسه بالفولت، وكمان درسنا الريزيستنس اللي بنقيسها بالاوم. طب مين اللي بقيسه بالفولتميتر؟ اكيد طبعا من اسمه كده اللي بقيسه بالفولت، او اللي عنده يونت اسمها فولت، يبقى هيكون فعلا السؤال ده potential difference. يبقى هقول هنا potential difference is the physical quantity that is measured by using the voltmeter and has a unit of measuring known as volt. Potential difference is measured by using the voltmeter and has a measuring unit known as volt. Again, potential difference is measured by using the voltmeter and has a unit of measuring volt. طب لو السؤال اتغير شويه كده وقلت مين هي اللي بقدر اقيسها بالفولتميتر غير potential difference، طبعا هنفتكر مع بعض حاجه مهمه قوي، ودي خاصه بالباتريز بس او الدراي سيلز، اللي بنسميها electromotive force، او بنسميها كمان EMF. EMF او electromotive force او القوه الدافعه الكهربيه، هي اللي بقدر اقيسها بالفولتميتر، زيها بالظبط زي البوتنشال difference. Again, potential difference or electromotive force is measured by voltmeter and has a unit of measuring known as volt. Another question that says, while connecting charged conductors, the electric current passes from the conductor that has what potential to the conductor that has what potential. هنا سؤال لوجيك قوي، منطقي قوي. احنا قلنا في الكهرباء او الجزء اللي درسناه في الفيزيكس اللي هو الكهرباء، بتنتقل الكهرباء او التيار الكهربي منين لمنين؟ دايما هو دايما اي حاجه في الدنيا اللي عنده يدي اللي ما عندوش، اللي معاه يدي اللي ما معهوش، وهكذا. برضو الكهرباء كده بتنتقل منين لمنين؟ تنتقل من الهاي بوتنشال لللو بوتنشال، تنتقل من الجهد الكهربي العالي للجهد الكهربي المنخفض. عشان كده هقدر اقول في السؤال ده while connecting charged electric conductors the electric current passes from the conductor that has high potential to the conductor that has low potential. Again, the question says, while connecting charged conductors, the electric current passes from the conductor that has high potential to the conductor that has low potential. While connected charged conductors، هنا السؤال شبه اللي فات شوية بس في اختلاف بسيط قوي. The electric current doesn't pass between the two conductors when the potential of the two conductors are what. هنا بيقول لي لو الاثنين كوندكتور دول متوصلين مع بعض، مفيش تيار كهربي هيمر. امتى بقى؟ لو البوتنشال بتاع الاثنين دول او بتاع التو كوندكتور دول هيكون ايه؟ are the same. لو عندهم نفس الجهد الكهربي، نفس الرصيد الكهربي، نفس ال EMF او نفس البوتنشال ديفرنس، يعني نفس كميه الفولتات او الفولتيج، اكيد مش هيمر تيار كهربي. زي بالظبط واحد معاه 1000 جنيه واحد تاني معاه 1000 جنيه، مين فيهم هيسلف التاني؟ ما هم الاثنين زي بعض، واحد يقول الاثنين ايكوال، مش محتاج حد منهم يسلف التاني. يبقى فعلا برضو في الكهرباء كده هي لوجيك قوي. لو في كوندكتور عنده 100 فولت، كوندكتور تاني عنده 100 فولت، مين فيهم هيدي الكهرباء للتاني؟ هم الاثنين 100 فولت، الاثنين ايكوال، يبقى الاثنين عندهم نفس البوتنشال او نفس electric potential of the conductor. So electric current doesn't pass. التيار الكهربي مش هيمر هنا لان الاثنين عندهم the same
potential or the same electric potential of electricity or the same electric potential of the two conductors. So again, while connecting two conductors, the electric current doesn't pass between the two conductors when potential of the two conductors are the same. Another question that says the measuring unit of the electric resistance is what? But the measuring unit of the electric current intensity is what? The measuring unit of electric resistance, sure it will be ohm. But the measuring unit of the electric current intensity, it will be ampere. The measuring unit of electric resistance ohm. طبعا الجهاز اللي بقيسه بيها او اللي بقيس بيها الريزيستنس هو الاوم ميتر، والميجرنج يونت اللي بقيس بيها electric current intensity هي الامبير، والجهاز الخاص بالانتنسيتي هنسميه اميتر. طبعا الحاجات دي مهمه جدا. درسنا 3 physical quantities، 3 كميات فيزيائيه للكهرباء، تاني هرجعهم معاكم، هم potential difference، electric current intensity، وكمان resistance. طب نلخصهم مع بعض كده. احنا درسنا 3 physical properties of the electric current. ايه هم؟ هكتب كده electric current، التيار الكهربي، زي ما اتفقنا عندنا 3 properties. Number 1 intensity، electric current intensity. Number 2 potential difference، ممكن نكتب بي دي اتس اوكي، وكمان الريزيستنس. كل واحده منهم كان ليها apparatus او measuring device، جهاز بيقيسها، وكمان كان ليها يونت. طب لو كانت عن intensity هقول اكيد اميتر، واليونت بتاعته هي امبير. يمكن الاسم مشتق شويه من اليونت، يعني اميتر هي ممكن نكون قصدنا نقول امبير ميتر، الجهاز اللي بيقيس الانتنسي او بيقيس عدد الامبيرات في الثانيه الواحده. potential difference اكيد الجهاز بتاعها هيكون فولتميتر، واليونت هي الفولت. طب بالنسبه للريزيستنس الجهاز بتاعها هيكون اوم ميتر، واليونت هتكون its ohm. Okay, so again the measuring unit of the electric resistance is ohm, while the measuring unit of the electric current intensity is ampere. Another question that says the preventing or the opposition which is received by the electric current during passage in a conductor is what? The preventing هنا بيقصد بيها الممانعة أو المعاكسة اللي بتقابل التيار الكهربي أثناء مروره في المواصلات الكهربية. هو التيار الكهربي في حاجة بتعوقه شوية، من اسمها كده هنسميها المقاومة الكهربية، أو هنسميها electric current resistance، هنسميها electric current resistance أو المقاومة الكهربية. The preventing or the opposition which is received by the electric current during the passage in a conductor is the resistance أو المقاومة الكهربية. نروح لاخر يونت درسناها، يونت 4 اللي كانت بتتكلم عن الهرمونز. سؤال منها مهم قوي، بيقول لي thyroid gland secretes 2 hormones which are what and what. طب نفتكر مع بعض يعني ايه thyroid gland؟ الغده الدرقيه اللي موجوده في الرقبه، اللي موجوده هنا في المكان ده around the trachea، يعني موجوده كده حوالين القصبه الهوائيه. هي كانت 2 لوبس عباره عن فصين، وبتفرز هرمونين يمكن مش مرتبطين ببعض قوي، يمكن هرمونين بعاد عن بعض شويه في الفانكشن او في الوظيفه، لكن الاثنين بيخرجوا او بيفرزوا من الثايرويد جلاند. طب الهرمونين دول اسمهم ايه؟ واحد كان اسمه من اسمها كان اسمه ثايروكسين، وده كان مسؤول عن الفود لايبريشن انرجي، انه يروح يحرق الاكل اللي جوه جسمنا ويدي طاقه. طب واحد تاني كان اسمه كالسيتونين، وده من اسمه كده مسؤول عن يعني بيعمل بريزيرف للكالسيوم ليفل ان ذا بلاد، او كنترول، بيتحكم في وجود الكالسيوم في الدم، وكمان الفوسفورس، الكالسيوم وكمان الفوسفور اللي في الدم، يعني بينظم وجود الكالسيوم اللي في الدم. يبقى معنى كده ان الثايرويد جلاند تفرز هرمونين هما كالسيتونين وثايروكسين. اجين ثايرويد جلاند الغده الدرقيه secretes 2 hormones which are thyroxine and calcitonin. Thyroxine and calcitonin. Black hair is what trait, but light hair is a what trait. البلاك هير او الشعر الاسود هو صفه ايه، وكمان اللايت هير الشعر الفاتح شويه، الشعر الاصفر بقى او الاشقر يعني صفه ايه. طبعا I'm sorry.
احنا عارفين البلاك هير هو dominant trait صفة سائدة، لكن اللايت هير هو صفة recessive صفة متنحية. black hair is a dominant trait. black hair is a dominant trait. but white hair او light hair الشعر الفاتح او الاشقر او الاصفر يعني اللي هو الشعر الاوروبي غالبا ده بنسميه recessive trait او صفة متنحية. black hair is a dominant trait but light hair is a recessive trait. Point is scientist who is the father of genetics. مين هو العالم اللي نقدر نسميه كده مؤسس علم الجينيتكس او الرائد في علم الجينيتكس؟ طبعا هو جريجور ماندل الراهب العظيم اللي اسس علم الجينيتكس واللي قال لنا او حط لنا قوانين لغايه دلوقتي ماشيين عليها كويس جدا للوراثه، وعرفنا يعني ايه كلمه جينيتكس او كلمه جينز او كلمه وراثه. Again, Mendel or Gregor Mendel is the scientist who is the father of genetics. Again, Gregor Mendel is the scientist who is the father of genetics. Point hormone liberates energy necessary for the body from food stuff. مين هو الهرمون اللي بيحرر الطاقة الضرورية للجسم من الأكل؟ لسه قايلينه حالا، هو هرمون الثايروكسين اللي بيفرز أو اللي بيشتق من غدة اسمها ثايرويد جلاند أو الغدة الدرقية اللي موجودة في الرقبة. Again, thyroxine hormone liberates energy necessary for the body from food stuff. Now let's move to another type of question which is the correct the underlined word. دلوقتي هنتكلم عن سؤال تاني خالص هو correct the underlined word. هنا في السؤال ده بليز بقى نصيحة مهمة قوي، أنا بطلب منك تعمل correct للكلمة اللي عندها underline بس. طب بسمع السؤال ده من طلبة كتير قوي، هو ممكن يا مستر نصحح السؤال بطريقة تعجبنا؟ لا، أنا بطلب منك هنا correct the underlined word. مش بقول لك put right or wrong او correct the following sentence، الموضوع مش مفتوح بالنسبه لك، انا بقول لك correct لحاجه محدده، يعني certain word كلمه محدده او كلمه معينه. زي مثلا السؤال دوت لما بيقول لي the reaction of covalent compound is faster than that of ionic compound. هنا مطلوب مني تحديدا اصحح كلمه faster. طب ممكن اغير كلمه covalent وايونيك؟ هو ممكن لو السؤال ده كان correct او بوت رايت ورونج وخلاص، يعني كان سؤال كده اوبن بيسموه كده اوبن كويستشن، سؤال مفتوح يعني تقدر تجاوبه باي طريقه تعجبك. لكن هنا انا بقول لك السؤال ده بليز كوريكت ذا اندرلايند وورد، فعشان كده واحنا بنصحح بتبقى بنواجه مشاكل كتير جدا مع بعض الاوراق الطلبه، ان ممكن جدا الطالب يكون بيصحح بالطريقه اللي هو عايز يصحح بيها. لا بليز انا بقول لك كوريكت ذا اندرلايند وورد، مش اي كلمه بصححها الا تحتها خط فقط لا غير. ويمكن في سؤال تاني اتدربنا عليه قبل كده، يمكن حتى اتدربنا عليه كمان في بريب 2، كان سؤال بيقول لي correct the following sentences without changing the underlined word. ساعات بيجي سؤال من النوعيه ديت ان يكون في جمله وفي كلمه تحتها خط، انا بقول لك صحح الجمله من غير ما اغير تحتها خط. لكن طبعا السؤال ده هنا انا بطلب منك تصحح تحتها خط او correct the underlined word. طب هنا السؤال كان بيقول لي the reaction of covalent compound are faster than of the ionic compound. الرياكشن اللي في الكوفالنت بيكون اسرع من الايونيك. طبعا احنا عارفين كويس الايونيك هو الاسرع، عشان كده هقدر اقول له ان الكوفالنت هيكون slower than the ionic. طب give reason، لو حولنا السؤال ده لشكل give reason، لو قلت لك كده give reason the reaction of ionic is faster but the reaction of covalent compound is slower. تعالى نكتب مع بعض السؤال كده نشوف نحله ازاي. give reason the reaction of ionic compound. طبعا ممكن يبقى سؤالين في نفس الوقت يعني of ionic compounds are faster than covalent. ليه الرياكشن بتاع الايونيك بيكون اسرع من الكوفالنت؟ هقدر اقول له because ionic can decompose، تقدر تتحلل into ions but covalent، لكن الكوفالنت can't، ما بتقدرش تكون can't form ions. يبقى الفكره كلها في تكوين الايونز، الايون دي هي اللي بتخلي التفاعل اسرع شويه او اسرع من الكوفالنت كومباوند. عشان كده اقدر اقول ان الكوفالنت كومباوند المركبات التساهميه هي عندها تفاعل بطيء شويه. طب ليه؟ لان ما بتقدرش تعمل ايون، لكن الايونيك كومباوند التفاعل بتاعها سريع شويه. طب سريع ليه؟ عشان بتقدر تعمل ايونز، تقدر تعمل ايون بسرعه جدا في الرياكشن، وده اللي بيخلي التفاعل اسرع شويه.
Another question that says سؤال تاني برضه بيقول لي the thyroxine hormone هرمون الثيروكسين control the sugar level in the blood. معلش هنا السؤال ده فيه غلطة. طبعا هو مين هرمون اللي بيتحكم في السكر اللي في الدم؟ طبعا هو هرمون الانسولين، انسولين مش الثيروكسين. The glucagon hormone controls the calcium level in the blood. لسه برضه كنا بنتكلم عنه حالا من دقايق. مين هو الهرمون اللي بيتحكم في كمية الكالسيوم وكمان الفوسفورس لو عايزين نزود يعني كده معلومة أكتر شوية. الكالسيوم اللي موجود في الدم طبعا هو هرمون الكالسيتونين. Again the glucagon hormone controls the calcium level in the blood. أكيد هيكون هرمون كالسيتونين مش الجلوكاجون. لكن الجلوكاجون ده كان بيتحكم في كمية السكر اللي هتتحرر من الليفر أو الماسلز. The nucleus of each cell carry a complete group of hormones which is responsible for a pair of the hereditary traits. Again بيقول هي النيوكليوس بتاعت أي خلية فيها عدد كامل من الهرمونات. طبعا الهرمون دي غلط خالص هنا. وده المسؤول عن ظهور الصفات الوراثية أو ظهور الوراثة. طبعا أكيد بتحتوي على مجموعة كروموزومز مش هرمونز. The nucleus of each cell carry a complete group of hormones which is responsible for appearance of hereditary. Sure, it will be chromosome, not hormones. Rate or speed of chemical reaction is increased by decreasing the temperature. Rate or speed of chemical reaction يعني معدل التفاعل الكيميائي بيزيد لما بقلل الحرارة. طبعا موضوع بسيط جدا وسهل جدا. لا طبعا كل ما ازود الحرارة هيزود الكيميكال رياكشن او هيزود speed of chemical reaction. عشان كده قلنا ان الريليشن ما بين speed of chemical reaction والtemperature is direct relation علاقة طردية او is directly proportional. ليه؟ لان الاثنين بيزيدوا مع بعض. لو ده increase برضه التاني هيكون increase. لو الtemperature increase speed of chemical reaction برضه increase. Separated ear loop يعني شحمة الأذن المنفصلة is one of the recessive trait in the human being. احنا عارفين كده شحمة الأذن هي المكان اللي ممكن عند الجيرلز أو عند البنات اللي بنحط فيه الحلق. طب الشحمة دي ممكن تكون separated يعني منفصلة عن بقيه جزء الراس دوت او منطقه الراس، وممكن تكون متصله بيها. هنا separated هي الاكثر شيوعا او هي الصفه المنتشره اكتر بين البشر، عشان كده هنسميها dominant trait، صفه سائده. كلمه dominant درسناها في الوراثه ان هي معناها صفه سائده. Separated ear loop is the dominant trait in the human being. The question says again, separated ear loop is one of the recessive trait in the human being. Sure, it will be dominant, not recessive. Attached ear loop، شحمة الأذن الملتصقة. هتلاقي كده بعض الناس يمكن هيكون مش كتير قوي هلاقي عندهم شحمة الأذن دي بتكون ملتصقة في الجلد الموجود في الجمجمة أو في جلد الرأس. Is one of the dominant trait in the human being؟ طبعا أكيد لأ، دي أكيد هتكون صفة recessive. الصفة الملتصقة أو الإير لوب الاتاتشد، شحمة الأذن الملتصقة بتكون recessive not dominant. The hormone which regulates the level of calcium in the blood is insulin hormone. الهرمون اللي بينظم كمية الكالسيوم اللي في الدم هو الانسولين. طبعا لا، غلط جدا. احنا عارفين الانسولين دوت هو هرمون بيشتغل على كمية السكر اللي موجودة في الدم. يمكن كلمة شائعة جدا، اغلب الناس اللي عندهم مرض الدايابيتس او مرض السكر بياخدوا جرعات معينه او محدده من الانسولين هرمون او هرمون الانسولين المخلق صناعيا عشان يقدر يحافظ على كميه السكر الموجوده في دمه. يبقى دايما كده ناخد بالنا كويس قوي، هرمون المسؤول عن السكر هو الانسولين مش اي هرمون تاني خالص. سؤال تاني كان بيقول لي the hormone which regulates the level of the calcium in the blood is insulin hormone. Sure, it will be wrong. مين هو الهرمون بتاع السكر؟ هو هرمون الانسولين. او مين هو الهرمون اللي بينظم السكر في جسمنا؟ هو هرمون الانسولين. The ionic compounds are fast in the reaction because they decompose into molecules that easy share in the reaction. هنا بيقول لي الايونيك كومباوند بتكون سريعه جدا في الرياكشن بتاعها عشان هي بتبدا تتحلل وتدي موليكيولز
وده اللي بيسهل او يسرع التفاعل شويه. طبعا لا، لسه قايلين حاجه في الجيف ريزون. الايونيك كومباوند السبب انها سريعه في الرياكشن انها بتقدر تكون ايونز. The ionic compound are fast in their reaction because they decompose into ions, not molecules, that easy share in the reaction. Mendel removed the petals from the flowers of pea plant to prevent the cell pollination. اثناء تجارب مندل على نبات البسله او على البي بلانت، هو ازال منها ايه عشان يقدر يمنع التلقيح الذاتي او عمليه التلقيح الذاتي؟ ازال منها البيتلز. يعني ايه بيتل الاول عشان نعرفها؟ هي الاجزاء الملونه في الفلاور. يعني لو مسكت كده فلاور في جزء فيها بيكون لونه ريد، لونه وايت، لونه بيربل، يالو، وهكذا، اللي بنقعد نقطعها ديت، هو ده اللي بنسميه بيتل. لكن مين هو الجزء اللي شاله مندل؟ هو الجزء المذكر او الجزء الميل اورجانز او السكشوال ميل اورجانز في الفلاور. طب مين هو السكشوال ميل اورجانز في الفلاور؟ بنسميه ستامنز. بنسميه ستامن. يمكن انا عارف انتوا معذورين شويه دفعتكم انتوا تحديدا، يمكن عشان كوفيد 19 في بريب 2 ما درسناش تركيب الفلاور، لكن هراجع معاكم من تاني كده what's the structure of the typical flower. طب لو عايز ادرس فلاور نرسم مع بعض. اي فلاور بيكون ليها حاجه اسمها ريسبتكل، يعني التخت ريسبتكل اللي هو بيكون واقف عليه او اللي بيتحد عليه اجزاء الفلاور كلها. اوكي. طب بعد كده في جزء اخضر ده اللي بنسميه كالكس، وده يمكن يكون موجود لسه او بيكون موجود مع بعض الفروتس. يعني عارفين الفلاور هي اللي هتكون الفروت، زي مثلا الايج بلانت البتنجان او بعض انواع التوماتوز الطماطم، بلاقي فيها جزء اخضر كده، ده اللي بنسميه كالكس. ده في البدايه خالص بيكون قافل على الفلاور كلها عشان يحميها. وبعد كده في جزء ملون هرسمه معلش بالازرق عشان ما يجيش الوان ثانيه، اللي هنسميه كورولا، اللي بيتكون من بيتل. كان موجوده في السؤال دوت. يبقى البيتلز هي الكالر ليفز. طب فين بقى الاجزاء المذكره؟ هي عباره عن فيلامنت، عباره عن خيوط كده، وفي اخر كل خيط بلاقي 4 ساكس، 4 اكياس. وهدول طب دول 2 بس، هم 2 هنا و2 وراهم، يعني هم اوريدي 4 ساكس. لو بصيت من فوق هلاقي فعلا 4، لو بصيت من الجنب زي كده هلاقي 2 هنا و2 في الخلف، نفس الكلام 2 هنا و2 في الخلف. طب في كام ستامن في الفلاور؟ ممكن يبقوا 1 2 3 10 وات ايفر. طب الجزء المؤنث او السكشوال فيميل اورجان يكون شكله شبه الفلاسك، شبه القله كده، يعني هو ده اللي هنسميه كاربل. كاربل، وده اللي هنسميه الفيميل سكشوال اورجان، ونديه رمز الفيميل. وطبعا ده الميل اللي هنسميه ستامن، وده رمز الميل. طب السؤال هنا، مندل شال ايه من الفلاور دي عشان يضمن ان ما يحصلش سيلف بولينيشن؟ هو شال الجزء المذكر او السكشوال ميل اورجان اللي هو ده. يبقى مندل عمل ريموفال للستامنز عشان يضمن ان ما يحصلش سيلف بولينيشن. تاني كده، مندل removed what from the flowers to make sure or to prevent the cell pollination. مندل removed stamens. stamen يعني الاعضاء المذكره. مندل removed the stamens from the flowers of pea plant to prevent the self pollination. Mendel again removed the stamens, not petals, from the flowers of pea plant to prevent the self pollination. At the decrease of sugar level in the blood, the liver responds by secreting glucagon hormone. يعني لما بيقل مستوى السكر في الدم، الليفر بتستجيب، سؤال هنا غريب شويه، وبتفرز هرمون الجلوكاجون. هو فعلا لما السكر بيقل هرمون الجلوكاجون هو اللي بيبدا يشتغل، بس هو مش جاي من الليفر، هو جاي منين؟ هو جاي من البانكرياس. ناخد بالنا كويس قوي، البانكرياس هو المسؤول عن افراز الانسولين والجلوكاجون. طب ليه؟ البنكرياس هو بالظبط كده الاورجان اللي بينظم السكر في جسمي او اللي بيظبط السكر. لو السكر في جسمي قل، البنكرياس هيفرز جلوكاجون يروح للليفر او للماصل يقول لها هات سكر من عندك. طب لو السكر في جسمي زاد، انا لسه واكل دلوقتي من شويه، لسه كنت بفطر والفطار ده فيه كميه سكر كتير قوي، طب جسمي مش قادر يستوعبها، نعمل ايه؟ البنكرياس برضو هيفرز انسولين، الانسولين ده هيلم السكر ده كله ويروح يحوشه لنا في البنك بتاعنا بتاع السكر. مين هو البنك؟ اتفقنا احنا عندنا فرعين للبنك ده، هو الليفر، الكبد، وكمان الماسلز، العضلات. عشان كده هرمون الانسولين هرمون مهم جدا لاي شخص عنده دايابيتس او مرض السكر او اللي بنسميه مرض البول السكري. طب نروح لسؤال تاني. السؤال بيقول لي
ده سؤال يمكن كيمستري، نرجع شويه ورا الاول يونت. when we add silver nitrate solution to sodium chloride solution a white precipitate is formed of sodium nitrate. يعني لما بضيف سيلفر نايتريت، طبعا اتفقنا مفيش كيمياء من غير معادله، هو هنا بيقول لي سيلفر نايتريت، نكتب مع بعض سيلفر AgNO3 بلس صوديوم كلورايد NaCl. اتس اوكي. ايه اللي هيحصل؟ لان ايه اقوى من Ag، هيعملوا ريبليسمنت او سبستيوت وياخد الايون اللي معاه، يبقى NaNO3 بلس Ag هياخد الCl AgCl. يبقى اقدر اقول كده ال AgCl ده هيديني راسب لونه ايه؟ راسب ابيض، يبقى فعلا هو وايت بريسيبيتيت زي ما بيقول لي السؤال كده، بس مش صوديوم نايتريت، هو اسمه سيلفر نايتريت. اسمه ايه؟ سيلفر نايتريت. نرجع مع بعض السؤال من تاني. سوري اسف، سيلفر كلورايد، اسف ام سوري، سيلفر كلورايد. when we add silver nitrate solution، لما بضيف silver nitrate solution to sodium chloride solution a white precipitate is formed of silver nitrate. silver chloride سوري المرة الثانية معلش أنا عكستهم مع بعض. I'm so sorry. when we add silver nitrate solution to sodium chloride solution a white precipitate is formed of silver chloride. silver chloride, not sodium nitrate. Another question is called Mendeleev is considered as one of the founder of hereditary. هنا بيقول لي مندليف هو مؤسس علم الوراثه. ناخد بالنا الاسم متشابه شويه. مندليف ده كان عالم كيمستري، كان هو اللي اول شخص حط التيبل اوف ذا elements، عملنا كده حاجه اسمها بريودك تيبل او جدول دوري للعناصر، درسناها في بريب 2. لكن مين هو مؤسس الوراثه؟ ده كان راهب اسمه جريجور مندل. مندل نوت مندليف، يمكن اسم متشابه شويه، ناخد بالنا كويس قوي. مندل is the founder of the hereditary genetics or the branch of biology that searches about the similarities and the differences between living organisms. Again, Mendel, not Mendeleev, is considered as the founder of hereditary. The radioactive phenomenon was discovered by scientist Ohm. مين هو مكتشف الظاهرة الإشعاعية؟ مين أول شخص عرف إن في حاجة اسمها radiation إشعاع أو ظاهرة إشعاعية؟ أكيد طبعا هو هنري بيكرل. هنري بيكرل is the founder, is the discoverer of the radioactive or radioactivity phenomenon. Again, the radioactive phenomenon was discovered by the scientist Ohm. No, it will be Henry Becquerel. The catalyst is a substance which loses one electron or more during the chemical reaction. يعني بيقول لي catalyst او العامل الحفاز هو المادة اللي بتفقد الكترون او اكتر اثناء التفاعل الكيميائي. لسه قايلين حالا في اول الحلقه النهارده، قلنا مين هو اللي بيحصل له لوز الكترون؟ هو اللي بيحصل له اوكسيديشن. يبقى ده هنسميه ايه؟ هنسميه reducing agent. تاني كده، اللي بيحصل له لوز الكترون هيحصل له عمليه اسمها اوكسيديشن، لكن هو نفسه هنسميه reducing agent. زي ما قلنا كده، الشخص اللي كسب في اي ماتش او اي مباراه هو خسر التاني. طب الشخص اللي كسب خسر التاني، طب واللي خسر هو كسب التاني. يبقى دايما كده اللي بيحصل له اوكسيديشن هنسميه reducing agent، طب اللي بيحصل له ريدكشن هنسميه oxidizing agent. الاثنين عكس بعض او التسميه هنا مختلفه تماما عن بعض. دايما اللي بيحصل له اوكسيديشن هنسميه reducing agent، واللي بيحصل له reduction هنسميه oxidizing agent. Again, the substance which lose electron or more during the chemical reaction, it will be the reducing agent. But substance which gain electron or more during the chemical reaction, it will be oxidizing agent. In the dynamo, the chemical energy is converted into electrical energy. فالدينامو بيحول الكيميكال انرجي لإلكتريك انرجي. طب نفتكر مع بعض، الدينامو ده كان جهاز بيحول الحركة لكهرباء، أو بيحول الميكانيكال انرجي into electric. So the answer will be that in the dynamo, mechanical energy is converted into electric energy. Mechanical energy is converted into electric, not chemical. أما مين كان بيحول الكيميكال لإلكتريك؟ نرجع مع بعض برضو، كان
حاجات بنسميها electrochemical cells او dry cell. اي باتري او اي بطاريه او اي dry cell او حتى simple cell هي اللي ممكن تحول الكيميكال into electric. لكن مين اللي بيحول الميكانيكال into electric؟ sure it will be the dynamo او هنسميه كمان electric generator. So now let's move to another question. In the dry cell، السؤال ده عكس اللي فات بالظبط. في الدراي سيل mechanical energy is changed into electric energy. في الدراي سيل بيحول mechanical into electric؟ sure not. It will be chemical energy changed into electric energy. Again, in the dry cell, the chemical energy is converted into electric energy. Chemical energy is converted into electric energy. Watson and Crick, scientists, discovered the means of how genes control the appearance of a trait. هنا سؤال مهم قوي بيخدعنا قوي. في 2 علماء دايما او 4 علماء، 2 عكس 2 خالص. هنا بيقول لي واتسون وكريك هم اللي اكتشفوا ازاي الجينز بيؤدي وظيفته في ظهور الصفات الوراثيه المعينه. طبعا لا، هم بدل وتاتوم. امال واتسون وكريك عملوا ايه؟ هم اكتشفوا او عرفوا ان في موديل للدي ان اي. هم عرفونا ان في موديل لدراسه الدي ان اي وهاو او هاو از فورمد او هاو از ذا فورميشن اوف دي ان اي او هاو دي ان اي از فورمد. ازاي بيكون دي ان اي؟ قلنا بيكون من consecutive units اسمها نيوكليوتايد، ويمكن درسها هناخدها بالتفصيل ان شاء الله in secondary stage. ويمكن قلت لكم عنها فكره كده انها هتتكون من 3 main components هما فوسفيت جروب والنيتروجينيوس بيز وكمان الفايف كربون شوجر. والنيتروجينيوس بيز دي قلنا واحده من 4 هي ادينين او ثيامين سيتوزين اند جوانين. ده التركيب البسيط جدا للموديل اوف دي ان اي اللي اكتشفوه لنا واتسون وكريك. لكن مين هم اللي اكتشفوا ازاي الجين بيقوم بوظيفته؟ دول بدل وتاتوم. بدل وتاتوم هم اللي اكتشفوا ازاي الجين how the gene perform their function and in the appearance of the hereditary trait. نقول السؤال مع بعض من تاني. Watson and Crick, scientists discovered the means of how gene controls the appearance of a trait. So it will be بدل and تاتوم. When pancreas stop secreting insulin hormone, the level of glucose sugar decreases in the blood. لما البنكرياس بيتوقف عن افراز الانسولين مستوى السكر في الدم بيقل. طبعا لا، غلط جدا. هو البنكرياس اصلا كان هو اللي بيقلل السكر في الدم، هو اللي بيلم السكر من الدم ويشيله في البنك بتاعنا اللي عنده فرعين هما الليفر والماسلز. يبقى لو البنكرياس ما قدرش يفرز انسولين معنى كده ان السكر هيزيد. يبقى اقدر اقول when pancreas stop secreting insulin hormone the sugar level in the blood او glucose sugar level in the blood increase. طبعا كلمه جلوكوز هي ما تخوفناش ما تهزناش. احنا عارفين ان السكر فيه انواع كتيره جدا، لكن السكر البسيط جدا اللي بيستخدمه جسمنا اسمه جلوكوز شوجر. ده في انواع تانية طبعا في حاجه زي سكر اسمه فركتوز سكر الفاكهه، في سكر تاني اسمه سكروز زي سكر القصب او الموجود في قصب السكر وهكذا. لكن السكر اللي بيستخدمه جسمنا اسمه جلوكوز شوجر. جلوكوز شوجر ده اللي هنسميه سكر الجلوكوز او السكر المستخدم داخل جسم الانسان. Again the question says when pancreas stops secreting insulin hormone the level of glucose sugar decrease in the blood it will be increase. Estrogen hormone is responsible for male secondary sex character. Estrogen hormone is responsible for male secondary sex character. طبعا اكيد strong. مين هو الهرمون مسؤول عن male secondary sex character؟ هرمونات الذكوره او هرمون الذكوره هو تستوستيرون، هو المسؤول عن ظهور الصفات الجنسيه الثانويه عند الميل او عند الذكور، هو هرمون تستوستيرون. طب امال الاستروجين ده بتاع ايه؟ ده هرمون الانوثه او الهرمون المسؤول عن female secondary sex character، الهرمونات الانثويه عند الاناث او البنات. Again, estrogen hormone is responsible for male secondary sex character. Sure it will be wrong. It will be testosterone. Testosterone hormone سؤال ده يمكن عكس اللي فات is responsible for female secondary sex characters. Sure it will be
استروجين. طب واحد يقول لي هنا اصل يا مستر احنا بنتلخبط قوي، عند الفيميل في تو هرمونز، واحد اسمه استروجين واحد اسمه بروجسترون. طب نشوف السؤال اللي جاي ده كده، يمكن ده يحل لنا الاشتباك دوت. بس قبل ما نحل الاشتباك هنفكر مع بعض، هو في كام هرمون عند الميل؟ واحد بس اسمه تستوستيرون، وده المسؤول عن secondary male sex character، الصفات الجنسيه الثانويه عند الميل. طب عند الفيميل في 2 هرمون، ده اللي بيلخبط شويه، واحد اسمه استروجين ده بتاع السكندري سكس فيميل كاركتر، الصفات الجنسيه الثانويه عند الفيميل او عند الاناث. طب في هرمون تاني اسمه بروجسترون، ده بتاع ايه بقى؟ ده هرمون مسؤول عن activating the lining of the uterus، هو اللي بينشط تكوين بطانه الرحم اثناء الحمل، عشان كده ممكن نسميه هرمون مثبت للحمل. عشان كده بعض البريجننت، بعض الحوامل يمكن بيضطروا او اطبائهم بيضطروا يدوهم البروجسترون ده، الهرمون ده عن طريق كبسولات او عن طريق حقن اثناء الحمل، عشان يقدر يثبت الحمل لو في مشكله ظهرت اثناء الحمل. ولو الهرمون ده على فكره قل بيحصل frequent abortion، اجهاض متكرر، يعني في بعض الاشخاص او بعض الفيميل يعني لما بيحصل عندهم حمل الاقي ان ممكن جدا يحصل كل شويه اجهاض. طب ايه المشكله؟ لو دورنا ورا المشكله ورا سبب المشكلات هيكون فعلا يمكن يكون سببها ان البروجسترون بيكون ناقص شويه او الهرمون ده قليل شويه عند الفيميل دي، يبقى ساعتها مضطرين ندي هرمون البروجسترون ده بشكل اكسترنال، بشكل خارجي شويه، عن طريق تابلتس او كبسولات او عن طريق حقن او ما شابه ذلك يعني. يبقى تاني كده، مين الهرمون المسؤول عن السكندري فيميل سكس كاركتر؟ الاستروجين. طب البروجسترون ده حكايته ايه؟ ده مسؤول عن تكوين lining of the uterus او اندوميتيريوم، بيسموها كمان اندوميتيريوم يعني بطانه الرحم. يبقى نشوف السؤال ده مع بعض كده اللي يحل اشتباك معانا. testosterone hormone is responsible for activating endometrium lining. هنا بيقول لي اهو مين هو الهرمون المسؤول عن تنشيط بطانه الرحم او الاندوميتريوم؟ هو البروجسترون. البروجسترون ده مش مسؤول خالص عن اي صفات جنسيه عند الفيميل، لا هو مسؤول عن تثبيت الحمل عن طريق انه بيكون بطانه قويه جدا في الرحم تقدر تشيل الجنين جواها، endometrium lining او البروجسترون. The decrease of growth hormone secretion in the childhood causes giantism. Again, the decrease of growth hormone، نقص هرمون النمو في مرحلة الطفولة بيسبب العملاقة أو gigantism. طبعا لأ، هيسبب dwarfism القزمية. سؤال تاني شبهه. The increase of growth hormone secretion in the childhood causes dwarfism. طب لو زاد هرمون النمو أثناء الطفولة هيسبب dwarfism القزمية؟ لا طبعا هيسبب gigantism العملاقة. So now my dear pupils of the third preparatory grade, don't go away. Let's have a break for some minutes and we will come back soon to complete our revision or our review about what you have studied this semester. So now don't go away. So now we are back again, my dear students of the third preparatory grade, to complete our final review about what you have studied this semester. So now let's have another question of correct underlined word. In this question I advised you before the break, please read the question carefully, especially the underlined word. You are not allowed to correct this question with any word. انت هنا مش مسموح لك تصحح السؤال ده باي طريقه الا الكلمه تحتها خط فقط لا غير. فبليز نقرا السؤال كويس قوي واعرف المطلوب مني تحديدا ان انا هصحح اي كلمه في السؤال مش اي تصحيح وخلاص. The question says in the electric cells magnetic energy is converted into electric energy. يعني بيقول لي في electric cell في الخلايا الكهربيه زي dry cell او sample cell بنحول الطاقه المغناطيسيه لطاقه كهربائيه. طبعا لا جدا، اكيد بنحول الكيميكال انرجي الطاقه الكيميائيه، لان الدراي سيل او الكتريك سيل عموما بيحصل فيها كيميكال رياكشن، تفاعل كيميائي معين، وده اللي بيسبب وجود التيار الكهربي. Another question that says the acquired trait الصفه المكتسبه are transmitted from a generation to another، تنتقل من جيل لجيل. صفه مكتسبه معناها ان انا بتعلمها من البيئه اللي حواليا، بتعلمها من الظروف اللي انا موجود فيها، زي مثلا واحد بيتعلم لغه روسيه، زي واحد بيتعلم انه يسوق عربيات او يسوق بايسكل دراجات. طب هل دي صفه ممكن تنتقل لاولادي؟ لا طبعا مش ممكن تنتقل، لانها صفه acquired او حاجه مكتسبه من البيئه. لكن مين اللي بينتقل من جيل لجيل؟ هو اللي بنسميه hereditary trait او الصفات الوراثيه. عشان كده ممكن نقسم التريتس لنوعين اتنين ناخد بالنا منهم كويس قوي. هكتب هنا كلمه traits الصفات، قسمناها لنوعين، نوع اسمه hereditary صفات وراثيه،
زي مثلا hair color لون الشعر، height الطول، eye color لون العين، skin color لون الجلد، attached or separated ear loop شحمة الأذن الملتصقة أو المنفصلة، زي كمان الوايد أو النارو اي العين الواسعة أو الضيقة. كل دي صفات وراثية ممكن أورثها من my parents or not. لكن في حاجة بنسميها acquired traits، صفات مكتسبة، زي playing football مثلا لعب الكورة، زي انك تتعلم انك driving bicycles او سوري driving cars او riding bicycle تركب عجل او تسوق تسوق عربيات. طب هل ده صفة تنتقل من جيل لجيل او تنتقل من الشخص لاولاده؟ لا طبعا ما تنتقلش، لانه بيتعلمها عن طريق البيئة. يبقى نقدر نقول ان الفرق بين الاثنين دول بين hereditary trait و acquired trait، الهيريداتري can be transmitted يقدر ينتقل transmit from generation to another. هنا اقدر اقول له can't transmit ما بينتقلش، can't transmit from generation to another. So, okay, so again the acquired traits are transmitted from the generation to another. Sure it will not, it will be the hereditary or the inherited traits. ممكن نسميها كمان الصفات الموروثة أو الوراثية، الاثنين بنفس المعنى. inherited trait أو hereditary trait الاثنين بنفس المعنى، الصفات الوراثية. The acquired traits, the question says again, the acquired traits are transmitted from one generation to another. It will be inherited traits, inherited traits. Let's move to another type of questions. It will be the choose the right answer. هنا بقول لك please choose the right answer. يمكن هو ده الترند اللي جاي ان شاء الله في المرحله الجايه في المرحله الثانويه، ان يكون اغلب الاسئله او كلها بتكون choose the right answer. بليز بقى في السؤال ده بليز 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 نقرا السؤال كويس قوي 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 قوي، وخد بالك ممكن يبقى عندك more than one choice is correct، اكتر من اختيار صح. ممكن يكون عندك all the previous answers are correct. فبليز السؤال ده محتاج منك more concentration تركيز اكتر، more practice تدريب اكتر، and more reading وقراءة اكتر وفهم اكتر طبعا واعمق للسؤال. طب اول سؤال كان بيقول لي the two factors of hereditary trait are similar in what individual? Pure individual, hybrid individual, recessive individual, pure and recessive. طب نشوف مع بعض كده. two factors يعني التو letters اللي كنت بستخدمه عشان اعبر عن الحاله الوراثيه دي. طب البيور بيكون عنده الاثنين زي بعض، نكتب مع بعض كده بيور زي مين مثلا؟ T capital T capital or T small T small. ده بيور يعني ايه؟ عنده ال two factors are similar. الاثنين بيور يعني نقي، يعني عنده ال two factors يا اما الاثنين dominant يا اما الاثنين recessive. طب هايبريد بيكون واحد دومينانت واحد ريسيسيف، ده بيسموه هايبريد او بيسموه امبيور. طب الريسيسيف الاثنين سمول بس الاثنين برضه بيور. طب هو مين اللي عنده الاثنين او التو ليترز زي بعض سيميلر؟ انا شايف البيور ينفع معانا برضه، وكمان الريسيسيف ينفع معانا. يبقى هختار الاجابه هنا بيور ولا ريسيسيف؟ هختار الاثنين فعلا، لان الاثنين هم اللي عندهم the two factors are similar. نرجع مع بعض السؤال من تاني. بيقول لي the two factors of hereditary trait are similar in what individual؟ البيور كانت صح والهايبريد غلط، الريسيسيف كانت صح برضه. يبقى اختار مين؟ اكيد اختار pure and recessive. pure and recessive because they are all right. يبقى هنا واحد. طب لو حد اختار pure بس letter ايه او recessive بس letter C، طبعا it's wrong. عشان كده بقول لك please in these questions يعني do your best، ابذل مجهود شويه واقرا السؤال اكتر من مره. The two factors of hereditary traits are similar in what individuals؟ It will be letter D pure and recessive. pure and recessive. The most active metal in the chemical activity series is what? Copper, sodium, hydrogen، aluminum. طبعا اكيد اقوى ميتال في المجموعه ديت تحديدا هو الصوديوم، مع ان كان اول واحد في الكيميكال اكتيفيتي سيريز كان هو البوتاسيوم، بس هو ما جاش هنا، فاكيد هياخد اي حد من الاليمنت اللي جت بعديه على طول. اتفقنا ان what's meant by chemical activity series is an arrangement, a descending arrangement of some metals according to their chemical activity.
ترتيب العناصر ترتيب تنازلي حسب قوتها الكيميائيه او حسب نشاطها الكيميائي، مين انشط من مين او مين اقوى من مين. يبقى كده هيكون الاجابه هنا letter B it will be sodium. Point is used to control the resistance in the electric circuit. Rheostat, ammeter, voltmeter, ohmmeter. اتفقنا قبل كده اكتر من مره، قلنا اي جهاز اخره المقطع ده اللي هو متر ده جهاز بيقيس. ohmmeter هيقيس الريزيستنس، voltmeter هيقيس البوتنشال ديفرنس او الاي ام اف. طب اميتر هيقيس الانتنستي. لكن مين هو الجهاز اللي بيتحكم في الريزيستنس؟ هو مش بيقيس، هو بيتحكم بس عن طريق تغيير اللينكس او ده واير، عن طريق تغيير طول السلك المستخدم في الدائره الكهربائيه. اكيد هيكون ريوستات. يبقى السؤال ده اكيد هستخدم فيه letter E اللي هو rheostat. Again, rheostat is used to control the resistance in the electric circuit. Sure, it will be rheostat. Again, rheostat أو المقاومة المتغيرة is used to control the resistance in the electric circuit. Point is used to measure the resistance in the electric circuit. مين هو اللي بيقيس بقى المقاومة الكهربائية؟ هنا عايز جهاز بيقيس، يبقى أكيد مش rheostat. rheostat, ammeter, voltmeter, ammeter. طب مين او سوري ohmmeter. مين هو الجهاز اللي بيقيس الريزيستنس؟ اكيد letter D. Sure, it will be letter D, ohmmeter. Ohmmeter is used to measure the resistance in the electric circuit. Ohmmeter is used to measure the resistance in the electric circuit. To control the value of the electric resistance in the electric circuit we use what instrument؟ هنا السؤال ده يمكن متكرر، يمكن هو نفس السؤال اللي جه قبل اللي فات على طول. مين هو اللي بيتحكم في قيمة الريزيستنس اللي موجودة في الدائرة الكهربائية؟ ohmmeter، rheostat، voltmeter، ammeter. طبعا اكيد اللي بيتحكم في الدائرة الكهربائية هو rheostat. تاني كده اللي بيتحكم في قيمة الريزيستنس اللي موجودة في الدائرة الكهربائية أكيد هيكون rheostat. The point is chemically composed of nucleic acid DNA combined with protein. مين هو اللي بيتكون من أو بيتكون كيميائيا من DNA وبروتين؟ أكيد هيكون الكروموزوم. طب نشوف كده الاختيارات عندنا: سيتوبلازم، جين، كروموزوم، سيل. طبعا letter C هي الإجابة الأدق تماما. chromosome is chemically composed of nucleic acid called DNA combined with protein. Again, chromosome is chemically composed of nucleic acid DNA combined with protein. Thermal decomposition of copper carbonate gives what? Thermal decomposition of copper carbonate gives copper and water, copper and carbon dioxide, copper oxide and carbon dioxide, copper oxide and water vapor. اتفقنا مليون مرة قلنا مفيش chemistry without equation، مفيش كيمياء من غير معادلة. هو هنا بيقول لي thermal decomposition، انحلال حراري لمين؟ للكوبر كربونات. طب كوبر كربونات كان رمزه CuCO3، لما يتسخن يتحل بالحرارة هيديني ايه؟ اتفقنا اي حاجه فيها كربونات بتخرج كربون دايوكسيد CO2، وهيتبقى خدت كده منها O2 خدت C، هيتبقى O واحده بس مع Cu يعني كوبر اوكسيد. يبقى هتكون الاجابه فعلا كوبر اوكسيد، كوبر اوكسيد and carbon dioxide. So it will be copper oxide and carbon dioxide letter C. نرجع مع بعض السؤال من تاني. السؤال كان بيقول لي thermal decomposition انحلال حراري للكوبر كربونات gives what? gives letter C copper oxide and carbon dioxide. Thermal decomposition of copper hydroxide carbonate gives what? Copper and water, copper and carbon dioxide, copper oxide and carbon dioxide, copper oxide and water vapor. برضه ما ينفعش نحل كيمياء من غير معادلة. هنا كان السؤال بيطلب مني كوبر هيدروكسيد. طب نكتب مع بعض كوبر هيدروكسيد كان CuOH all 2 لما يتحل بالحرارة هيديني ايه؟ اتفقنا
ان اي حاجه فيها هيدروكسيد بتخرج ووتر H2O. طب نحسب مع بعض كده. انت عندك هنا OH O2 يعني كانها OH OH، اخدت 2 H وواحده O، هيتبقى O واحده بس مع الكوبر او Cu، يبقى هيديني كوبر اوكسايد and water vapor. copper oxide and water vapor. So the answer will be the letter D. هتكون الإجابة هنا فعلا letter D اللي هي copper oxide and water vapor. Thermal decomposition of copper hydroxide carbonate. سوري copper oxide بس هنا طبعا في كلمة زيادة اللي هي كربونات دي غلط. It will be copper oxide and water vapor. From examples of electrochemical cells. عايز أمثلة من الخلايا الكهروكيميائية. Dry cell, dynamo, rheostat, أو meter. Sure it will be the dry cell. Letter A, it will be the dry cell. From examples of electrochemical cells, it will be dry cells. From dominant traits in the human being are what? من الصفات السائدة في البشر أو في الإنسان. Smooth hair, الشعر الناعم. Wide eye، العين الواسعة. No dimples، عدم وجود الغمازات. Presence of freckles، وجود النمش. طبعا أكيد هتكون wide eye، العين الواسعة، أو letter B wide eye is from dominant traits in the human being. Again, from the dominant traits in the human being are wide eye. The active metal can replace hydrogen of water which rises and produce what? يعني لما بيحصل كده ان في ميتال اكتيف ميتال معدن نشط بيتفاعل مع الميه زي الصوديوم مثلا، ايه الغاز اللي بينتج من الرياكشن دوت؟ طب نشوف مع بعض كده. ميتال هيدروكسيد، ميتال اوكسيد، ميتال كربونيت، ميتال سلفيت. هو هنا بيقول لي الغاز اللي بيطلع هو فعلا الهيدروجين. طب مين بقى اللي هينتج؟ طب تعالى نجرب مع بعض المعادله. وزي ما اتفقنا مفيش chemistry without equation، مفيش كيمياء بدون معادله، لازم اكتب معادله عشان اعرف انا بشتغل ازاي. هنا بيقول لي اكتب ميتال فور اكزامبل مثلا زي ان ايه. طب ان ايه لما يعمل رياكشن مع الووتر، انت فعلا بنحب نسمي الميه ايه؟ يعني الميه اوريدي رمزها الكيميائي H2O، بس انا بحب اسميها HOH. هو نفس الفكره، HOH هي H2O. طب ليه؟ اصل اي ميتال هيعمل ريبليسمنت، هيضرب يعني الهيدروجين وياخد منه OH، هيديني NaOH بلس H2. نوزن المعادله عشان يبقى فيها بالانس. ال Na دخل خرج Na، ال H دخل خرج 2 يبقى 2. 2 هنا جت مع ال OH يبقى احط 2 عند ال OH. دايما بوزن المعادله ازاي؟ ان بكتب النمبرز بره الكومباوند، هنا او هنا او هنا او هنا، ما ينفعش اكتب جوه الكومباوند زي هنا مثلا. طب لان هي عندها 2 حط كمان 2، كده المعادله بقت بالانسد موزون. طب لما ال Na عمل ريبليسمنت للهيدروجين خرج فعلا الهيدروجين جاز، ومين بقى اللي اتكون؟ NaOH. يعني ايه؟ يعني ميتال هيدروكسيد، ميتال hydroxide, metal hydroxide. So it will be metal hydroxide. So again the answer will be that when the active metal, لما الactive metal can replace the hydrogen of water and replace the hydrogen of water which rises and produce metal hydroxide. So the answer will be letter A, metal hydroxide. At the beginning of the reaction, percentage of reactants concentration equals what? السؤال ده متكرر كتير قوي النهارده. في بداية أي رياكشن بيكون تركيز الرياكتانس 100%. 100% ولا 50% ولا 0% ولا no correct answer. Sure it will be 100%. 100% بيكون تركيز reactants at the beginning of the reaction. Point is a non-radioactive element. مين هو العنصر غير مشع؟ عنصر غير مشع يعني عنصر معروف قوي بالنسبه لك، يعني عنصر اتعودنا عليه وسمعناه اكتر من مره. راديوم، زيركونيوم، يورانيوم، ايرون. اكيد هيكون مين هو اللي غير مشع هنا؟ اكيد ايرون. امال بالنسبه للراديوم واليورانيوم والزيركونيوم كل دول هنسميهم راديو اكتيف element، عناصر مشعه. لكن هنا بيطلب مني non radioactive elements. Sure it will be letter D,
iron is a non-radioactive element. Iron is a non-radioactive element. Sliding rheostat is used to what in the electric circuit? Measure the current intensity, measure the potential difference, change the resistance, measure the electromotive force. طبعا عارفين sliding rheostat وظيفتها الرئيسيه انها تغير الريزيستنس مش تقيس حاجه خالص. احنا اتفقنا اي جهاز بيقيس بيكون دايما اخره المقطع او السافكس متر. كلمه سافكس يعني مقطع نهائي يضاف للكلمه عشان يدي معنى جديد ليها، زي مثلا اميتر، فولتميتر، اوم متر، باروميتر يمكن درسناها في بريب 2 السنه اللي فاتت وهكذا. يبقى الريوسات هنا وظيفته انه مش بيقيس حاجه خالص في الدائره الكهربائيه، ليه وظيفه واحده بس، انه بيغير او بيتحكم في الريزيستنس of the electric current. So it will be letter C, change the resistance. Again the question says sliding rheostat is used to what in the electric circuit? It will be used to change the resistance. Change the resistance. Point hormone regulates calcium level in the blood. مين هو اللي بينظم كمية الكالسيوم في الدم؟ كالسيتونين ولا سايروكسين ولا انسولين ولا ادرينالين؟ Sure it will be calcitonin, letter A. Again, calcitonin hormone is used or regulates the calcium level in the blood. Point hormone is hormone of emergency. مين هو الهرمون اللي خاص بالطوارئ او بنسميه كده هرمون of emergency؟ هرمون المواقف الصعبة، الهرمون اللي جسمي بيفرزه عشان يقدر يواجه اي موقف صعب، زي مثلا فير، الخوف، worry، القلق وهكذا. مين الهرمون ده اللي بيواجه المواقف الصعبة اللي بيخلينا كده نبذل طاقة اكتر؟ بيروح للهارت يقول له ادينا كمية بلد اكتر، يروح لللنجز اتنفسي اكتر او اسرع عشان يكون في more liberation of energy، في طاقة اكتر في الجسم، فنواجه الموقف الصعب ده. زي مثلا فور اكزامبل لو حد شاف تعبان هيجري بسرعة جدا. طب في الحالة دي ايه الهرمون اللي افرز داخل جسمه؟ هو هرمون الادرينالين. ادرينالين هرمون is the hormone of emergency، هو هرمون الطوارئ. Again, adrenaline hormone is the hormone of emergency. Is the hormone of emergency. So the answer will be letter D. الانسر هيكون هي letter D. Adrenaline hormone is the hormone of emergency. If electric current of 0.2 ampere passes in electric heater and the potential difference between the two ends is 220 volt, the heater's resistance is what؟ هنا سؤال تشوز لكن هو مسألة في نفس الوقت، وانا بحب اول الاسئلة من النوعية ديت لانها بتناقشني في إيه؟ ازاي احل مسائل الكهرباء بشكل بسيط جدا. طب ازاي نحل مسائل الكهرباء؟ اتعودنا اكتر، قلت اكتر من مره لازم اصفي المساله الاول، اجيب الجيفن، ولازم اعرف هستخدم اي لو من درست عندنا 3 قوانين درسناهم، هستخدم اي لو فيهم وفي الاخر هبدا احل المساله. طب هنا كان بيقول لي الالكتريك ريزيست كارنت انتنسيتي 0.2 امبير، يبقى اكتب الانتنسيتي ايكوال 0.2، وكان البوتنشال ديفرنس الفي كان 220 فولت. طب مطلوب مني اجيب الريزيستنس. مين هو الرول اللي بستخدمه عشان اجيب الريزيستنس من الاي والفي؟ نفتكر مع بعض. R كانت equal V over I. So it will be that R equal V يعني 220 فولت اللي هي الفي over 0.2 هيديني 1100 ohm. So it will be 1100 ohm. طب نشوف الانسرز. كان بيقول لي 20 1100 2200 1000، يبقى اكيد الاجابه زي ما احنا طلعناها فعلا في البروبلم ديت 1100 اوم، 1100 اوم. لتر بي، الاجابه هتكون هنا لتر بي 1100 ohm. Another question that says the measuring unit of the electric current intensity is ohm, ampere, volt, coulomb. Sure, the measuring unit of the current intensity is ampere. The letter B. Letter B is the measuring unit of the current intensity, which is ampere. The quantity of electricity passes in a conductor due to the passing of electric current with intensity 2 ampere through time 20 minutes is what coulomb. برضه هي مسألة عشان احلها لازم اعمل
تصفيه للمساله زي ما اتعودنا قبل كده، باخد الجيفن او بعمل كونكلوجن لكل الجيفن اللي في المساله، وهشوف هستخدم اي لو مناسب للمساله ديت وابدا احل. هنا بيقول لي ده quantity of electricity، يعني الكيو مش موجوده عندي. اوكي، كيو I don't have 2 امبير، الاي كانت 2 امبير. and the time is 20 minutes. time is 20 minutes. طبعا تحذير مهم جدا، وقلنا اكتر من مره ما بشتغلش خالص في الساينس بالمينت، يبقى لازم اعمل ترانسفورم للسكند، يبقى هضرب باي 60 so it will be 1200 second. اوكي، so what about Q؟ مين القانون اللي اقدر اجيب منه Q عن طريق الاي والتي؟ كان في رول مهم قوي، كان بيقول لي I equal Q over T، بس انا عايز Q، يبقى Q equal what؟ I by T cross multiplication, so it will be Q equal I by T. I what? I here is 2 ampere, T equal 1200, so it will be 2400 or 2400 sorry coulomb. 2400 coulomb. So now let's see the answers. نشوف مع بعض الإجابات. 10 coulomb, 20 coulomb, 40 coulomb, 2400. طبعا الإجابة أكيد هتكون letter D 2400 coulomb. 2400 coulomb is used to measure the electric resistance of a conductor. مين هو اللي بيقيس ال resistance of a conductor؟ ammeter, ohmmeter, voltmeter, rheostat. طبعا شور الجهاز اللي بيقيس ال resistance هو ohmmeter letter B. So again, ohmmeter is used to measure the electric resistance of a conductor. Point is the hormone which is responsible for appearing of the male secondary sex characters. مين هو الهرمون المسؤول عن ظهور الصفات الجنسية الثانوية عند الميل أو عند الذكور؟ انسولين، استروجين، تستوستيرون، بروجسترون. احنا قلنا أكتر مرة عشان ما ننساهوش، هو هرمون مشتق من التستز القصتين، يبقى هو هرمون اسمه testosterone. Testosterone letter C is the hormone which is responsible for appearing of the male secondary sex characteristics. Again, testosterone is the hormone which is responsible for appearing of the male secondary sex characters. Point apparatus is used for measuring the electric current intensity. مين هو الجهاز اللي بيقيس electric current intensity أو الآي يعني؟ ohmmeter, voltmeter, ammeter, rheostat. مين هو الجهاز اللي بيقيس electric current intensity أو I اللي هي I equal Q over T؟ أكيد هيكون ammeter. Ammeter letter C is the apparatus which is used to measure the electric current intensity. The electric current intensity. Point apparatus is used for measuring the electric potential difference. مين هو الجهاز اللي بيقيس electric potential difference؟ Sure, it will be ohmmeter, voltmeter, ammeter, rheostat. طبعا potential difference أو حتى كمان EMF electromotive force هيكون voltmeter. Voltmeter is the apparatus which is used for measuring the electric potential difference. Electric potential difference. Point apparatus is used for measuring the electric resistance. مين هو الجهاز اللي يقيس الريزيستنس؟ سؤال ده اتكرر كتير قوي النهارده، يعني كده هو سؤال مهم بجد. ohmmeter ولا voltmeter ولا ammeter or rheostat؟ طبعا اكيد هيكون ohmmeter. ohmmeter هو الجهاز اللي بيقيس electric resistance. Electric resistance is the apparatus which is used for measuring the ohmmeter is the apparatus which is used for measuring the electric resistance. All of the following are factors affecting in the rate of chemical reactions except. يعني كل الحاجات اللي جايه دي هي عوامل بتأثر في التفاعل الكيميائي إلا مين؟ concentration of reactants تركيز المتفاعلات، nature of reactants تركيز أو طبيعة المتفاعلات، nature of product طبيعة النواتج، temperature of the reaction. طبعا sure the nature of product، لأن احنا
في الرياكشن دايما كل شغلي على الرياكتنس، المتفاعلات هي اللي بقدر اتحكم فيها، لكن البرودكتس ده اللي هينتج لسه ما اعرفش عنه اي حاجه. يبقى all the following are factors affecting in the rate of chemical reaction except the nature of product. يعني اقدر ازود التفاعل الكيميائي عن طريق concentration، عن طريق temperature، عن طريق nature of reactants، زي مثلا لما قلنا انواع البوند او السيرفيس اريا. لكن طبعا nature of product هو فاكتور ما بيأثرش خالص على سرعه التفاعل الكيميائي. يبقى again all of the following are factors affecting in the rate of chemical reaction except letter C, nature of products. Nature of products is not a factor that affect the rate of the chemical reaction. Clear lime water turbid on passing what gas through it? Clear lime water turbid on passing what gas through it? Sure, nitrogen dioxide, sulfur dioxide, carbon dioxide. A and B are correct. طبعا هو جاز واحد بس اللي بيعكر اللايم ووتر او اللي بيحولها لتربد او ميلكي هو كربون دايوكسيد gas. كربون دايوكسيد gas. If copulation occurs between two individuals, both of them are hybrid, and 200 members resulted from this copulation, then the hybrid members produced may be what individual? 50, 100, 150, 200. طبعا دي مسألة وراثة، وتعودنا عشان نحل أي مسألة وراثة ليها ستيبس. أول خطوة هي البيرنتس، نكتب مع بعض البيرنتس. الخطوة الثانية هي الجاميتس، الثالثة هي F1 أو الجيل الأول. طب أول خطوة بصراحة هي أهم خطوة فيهم كلهم. ليه؟ أنا عايز أحدد البيرنت دول كان ايه التركيب الوراثي بتاعهم، كان شكلهم ايه. وهنا قال لي الاثنين كانوا هايبريد، الاثنين كانوا هايبريد يعني الاثنين كانوا مهجنين. طيب هايبريد يعني عنده فاكتور دوميننت وفاكتور ريسيسيف، فاكتور كابيتال وفاكتور سمول. يبقى الاثنين كانوا تي كابيتال مثلا، تي سمول، تي كابيتال، تي سمول. طب سؤال بسمعه كتير قوي من الطلبه، هو يا مستر ينفع استخدم اي حرف؟ اوكي براحتك خالص، بس بليز ابعد عن الحروف اللي عندها كابيتال زي السمول. زي مثلا حرف الاس، حرف وحش جدا. ليه؟ اصل اس كابيتال شبه السمول فممكن تتلخبط بينهم لو انت مش واخد بالك من الحجم. لا دايما اختار حروف تكون الفرق بينهم واضح شويه، زي التي كابيتال، تي سمول، ام، ان، ار. في حروف كده بتبقى الكابيتال فيها ليه شكل تاني غير السمول فاقدر استخدمها بسهوله جدا. طب كده اتعلمت ازاي احط البيرنتس لان هو قال الاثنين هايبريد. طب الجاميتس قلنا بفكهم، بفك كل فاكتور لوحده واحطه في دايره. اوكي، تي كابيتال، تي سمول، تي كابيتال، تي سمول. الاف 1 انا هشوف البروبابيلتي، الاحتمالات اللي موجوده عندنا. يعني ممكن مين هنا في دول يحصل له كابيوليشن مع مين؟ ممكن جدا تي كابيتال ده مع تي كابيتال ده، او ده مع ده، او ده مع ده، او ده مع ده. كأن كده زي ما قلنا بشكل مبسط قوي اتنين هيتجوزوا الاتنين دول، فده ممكن يتجوز مين؟ يتجوز دي او دي، وده ممكن يتجوز مين؟ دي او دي. يبقى تي كابيتال، تي كابيتال ده نمبر 1. الثاني هيكون تي كابيتال، تي سمول، تي كابيتال، تي سمول. اخر حاجه تي سمول، تي سمول. طب هنا عايز اعرف مين عندي هايبريد. اكيد الاثنين دول. اوكي، يعني الهايبريد بالنسبه لكل التوتال 50%. ناخد بالنا بقى عشان السؤال هيلخبط شويه. هو 50% هايبريد، لكن العدد الاصلي العدد الناتج كان كلهم 200. اوكي، يبقى هينتج منهم كام هايبريد؟ محدش يقول لي 50، لا انا بقول 50%، 50%. يبقى 100. زي بالظبط انا بقول لك لو احنا كسبنا اي مبلغ هديك 50% منه. طب لو كسبنا 200 جنيه يبقى هديك 100 جنيه، 50% من المبلغ ده. عشان كده السؤال ده يمكن يلخبط شويه، حد كتير قوي ممكن يقول لنا او عينه تروح على 50. لا هو الاجابه مش 50، هي الاجابه 50%، 50% من ال 200 من 200. يبقى الاجابه هتكون 100 لتر بي. اجين هما كانوا 200 ممبر، يعني 200 ناتج من التزاوج دوت. فور اكزامبل مثلا ده نبات البسله او دروسوفيلا، حشره كده معينه حصل تزاوج بينها ونتجت او نتج عن التزاوج ده 200 فرد. طبعا ده اكيد مش موجود في الانسان يعني. طب 200 فرد دول في كام واحد منهم هايبريد؟ احنا اتفقنا الهايبريد طلع معانا في البروبلم 50%، 50%. يبقى اكيد الهايبريد هيكون نص ال 200 يعني 100 لانه 50%. Another question that says the recessive trait appears in one of the sons if he inherited from his parent. امتى بتظهر الصفة الريسيسيف؟ لو ورث two dominant gene ولا one dominant gene ولا two recessive gene ولا recessive gene and dominant gene. امتى بتظهر الصفة الريسيسيف؟ لما اورث الاثنين recessive، الاثنين letter C two recessive genes، two
recessive genes يعني صفتين متناحيتين الاثنين small. Point element share in the composition of thyroxine hormone. مين هو الاليمنت اللي موجود داخل هرمون الثيروكسين اللي بيظبط افراز الغدة الدرقية؟ هو الايودين ولا الايرون ولا الصوديوم ولا no correct answer؟ sure it will be iodine. عشان كده قلنا كتير قوي بليز لما نشتري ملح نشتري ملح مكتوب عليه، او ملح يكون فعلا كده مكتوب عليه ملح يودي. يعني ملح يودي ملح مدعم بالايودين او مدعم باليود، لان ده مهم قوي للثيرويد جلاند الغده الدرقيه اللي موجوده في الرقبه اللي بتنظم او اللي بتفرز هرمون الثيروكسين اللي بينظم الفود لايبريشن انرجي فروم فود ستاف، اللي بينتج او بيبقى مسؤول عن انتاج الطاقه من الاكل اللي موجود داخل اجسامنا. يبقى اليود ده عنصر مهم جدا، وهو اوريدي موجود في اي حاجات بحريه، موجود في السمك او الجمبري او الكابوريا، اي كريتشرز موجوده في البحر داخل في جسمها عنصر اليود، لانه عنصر مهم جدا زي ما قلت للثيروكسين او للثيرويد جلاند. نشوف سؤال تاني. answer the following problem. قلنا في البروبلم برضو بليز لازم اعرف هشتغل مسائل كهرباء ولا وراثه ولا connection. هنا بيقول لي calculate the quantity of electricity، يعني عايز يحسب الكيو that passes through a conductor of a resistance of 2200 ohm for 30 minutes if the potential difference between its terminals is 220 volt. انا قلت بكده نصيحه مهمه قوي، لما الاقي مساله كبيره زي كده وفيها اكتر من 2 numbers، يعني فيها 3 numbers، يبقى شور هستخدم 2 rules او 2 laws، قانونين. طب نشوف مع بعض نحلها ازاي. هنا بيقول لي calculate the quantity of electricity، عايز احسب الكيو، ما اعرفش الكيو بكام، والاوم كان 2200، الار كانت 2200 اوم، والتايم كان 30 minutes، ولازم عشان اشتغل بال 30 minutes لازم احولها للسكند، يبقى 1800 سكند. اتس اوكي. والبوتنشال ديفرنس اللي دي كان 220 فولت. اتس اوكي. طب انت عايز مني ايه؟ عايز الكيو. كيو ملهاش عندنا غير قانونين بس. الكيو كانت بتيجي بطريقه كده، ممكن اقول له اي باي تي، او الفي كانت بتساوي دبليو اوفر كيو. طب ما عنديش دبليو وما عنديش كيو، يبقى مش هستخدم القانون ده خالص. طب ينفع اروح دوت الكيو بتساوي اي باي تي، انا عندي تي بس ما عنديش اي. طب ممكن نجيب اي، ما هو اكيد اداني في وار عشان كده. يبقى دايما خد بالك انت عندك الرولز او عندك الفيزيكال كوانتي الموجوده ايه هي، وينفع اشتغل بيها عشان اجيب رول واجيب من رول تاني ولا لا. يبقى ممكن عن طريق الار في نجيب الاي. الاي بتساوي الفي اوفر ار، الفي equal 220، R equal 2200، so I equal 0.1 ampere. انا كده جبت الاي. طب ينفع اجيب الكيو؟ اتس اوكي، سهله جدا بقى، خلاص الموضوع بقى بسيط جدا، عندنا تي وعندنا اي، يبقى ينفع اجيب الكيو. كيو equal I by T، so it will be I 0.1 by T 1800، it will be 180 watt، 180 كولوم، 180 كولوم. يبقى دايما في المسائل الكبيره ديت بليز نقرا السؤال كويس قوي، هقرا البروبلم كويس قوي، وهعمل لها زي ما قلت التصفيه او الجيفن عشان اعرف انا عندي ايه وما عنديش ايه، وفي نفس الوقت هقدر احدد المطلوب مني، وممكن جدا استخدم اكتر من رول، more than one rule، 2 rules، 3 rules، وهكذا. طب نقول سؤال تاني في الوراثه برضه، بيقول لي explain on genetic basis، اشرح على اسس وراثيه the properties of the generation produced from cell pollination، تلقيح ذاتي، تلقيح ما بين ال 2B plant يعني، that has a hybrid yellow seeds known that dominant gene is symbolized by the letter Y and recessive gene is symbolized by the letter Y small. Mention the ratio of the produced individuals. طيب هنا مطلوب مني اشتغل مسألة وراثة على نباتين بسلة والاثنين كانوا hybrid yellow، وهو يعني بصراحة حل لي المسألة كده او نصها تقريبا، انه اداني الليترز اللي هشتغل بيها. زي ما اتفقنا عشان اشتغل اي وراثة بشتغل بليتر بي اللي هو البيرنتس جاميتس F1. البيرنتس هنا كانوا hybrid، يبقى هستخدم Y capital Y small Y capital Y small. طب ليه؟ انت قلت لي هايبريد يعني مهجن، يبقى عنده جين دوميننت وجين ريسيسيف، جين كابيتال وجين سمول. نكتب كده مع بعض Y capital Y small. دايما بليز نخلي الكابيتال كده والسمول كده، فعلا الشكل ده هيريحنا جدا في الكتابه. Y capital Y small. طب الجاميتس اتفقنا باخد كل فاكتور او كل جين لوحده في دايره، يبقى هقول Y capital في دايره Y small في دايره.
y capital في دايرة y small في دايرة. طيب F1 هنبدأ نعمل probabilities أو احتمالات إن ممكن مين يجي مع مين. ممكن الجين ده يجي مع ده، أو ده مع ده، ممكن ده مع ده، أو ده مع ده. يبقى y capital ده number 1، y capital y small ده number 2، y capital y small number 3. اخر واحد هيكون y small. وهنا كمان طالب مني احدد الريشيو، النسبه بتاعت الجيل دوت. طب ده هيكون يلو صح كده، وكمان بيور، والاتنين دول برضو يلو بس impure، وده هيكون جرين بس بيور. يبقى النسبه ممكن اقول 3 to 1 لان فعلا عندي 3 يلو، ممكن اقول كده فعلا 3 to 1، ممكن اقول 1 to 2 to 1. ال two ratios both of them are correct، الاثنين صح. ممكن اقول 3 to 1 او 1 to 2 to 1، 3 to 1 او 1 to 2 to 1. So now let's move to another problem of connection the electric circuit. نروح لمسألة بسرعة كده قبل ما وقتنا يخلص، ازاي نراجع او ازاي نحل مسائل ال connection of the dry cells. You have 4 similar cells. DMF for each، انت عندك 4 بطاريات كل واحدة منهم 1.2 فولت. Explain by using diagrams how can you connect them to obtain a battery of EMF 2.4 volts with 2 different ways. هنا عايز مني ارسم الرسمة ديت او الكونكشن ده 2 different ways. هو بصراحة انا راسم له 3 different ways مش 2 different ways بس. طب هراجع معاكم كده، انا عندي 4 بطاريات 4 batteries، كل واحدة منهم 1.2 فولت، يبقى 2 باتريز. انا كاني بالظبط اخدت نص البطاريه ديت، واتفقنا لما اكون دايما باخد نص القيمه الفعليه للام اف. انا عندي 3 طرق. الطريقه الاولانيه هرسم 3 باراليل وواحده سيريز. الطريقه الثانيه هرسم 2 باراليل و2 باراليل واوصلهم مع بعض سيريز. الطريقه الثالثه عكس الثانيه بالظبط، هرسم 2 سيريز و2 سيريز واوصلهم باراليل. طب تعالوا نشوف مع بعض ازاي. اول طريقه هستخدم 3 بطاريات 3 باتريز زي ما اتفقنا كده، وهوصل كل البوزيتيف لوحده والنيجاتيف لوحده، والبطاريه الرابعه هوصلها سيريز. طب دي كانت 1.2 فولت وكل دول 1.2، يبقى فعل المجموع النهائي 2.4 فولت زي ما هو طلب مني. طب الطريقه الثانيه 2 بارلل، دول كده مجموعهم 1.2، و2 بارلل برضه مجموعهم 1.2، نوصل مع بعض كده مجموع الاثنين 2.4 زي ما طلب مني. طب الطريقه الثالثه كلها كده معلش صفحه جديده، ان انا هستخدم 2 سيريز زي كده، اوكي، والاثنين التانيين برضه سيريز، اوكي. طب 2 سيريز دول 1.2 يعني مجموعهم 2.4، ودي 1.2 2.4. لما واحد يقول لي كده مجموعهم 4.8، لا انا اخدت البرانش ده مع البرانش ده باراليل، يبقى فعلا مجموعهم 2.4. اوكي، يبقى عندنا 3 طرق عشان اوصل ل half the value of the EMF، نص القيمه بتاعت EMF. ايه هم ال3 طرق دول؟ ان انا هستخدم 3 باراليل وواحده سيريز، او 2 باراليل و2 باراليل واوصلهم مع بعض سيريز، او 2 سيريز و2 سيريز واوصلهم مع بعض باراليل. طريقه مهمه جدا الطريقه الثالثه دي. طب نشوف سؤال تاني. using the symbols of that express the result of mating between white flower pea plant and the other red flower plant conclude their ratio. هنا مسألة بسيطة جدا، وحددي في الأول خالص إن ال 2 بي بلانت دول واحد كان ريد وواحد كان وايت، واحنا عارفين من دراستنا إن الريد هو الصفة الدومينانت والوايت هو الصفة الريسيسيف. طب بشتغل إزاي وراثة؟ بيرنتس ده ريد وده وايت، ناخد حرف الار. البيرنت هنا هيكون R capital R small. طب ليه انا ما قلتش R capital R small؟ لان هو هنا قال لي واحد ريد والتاني وايت، يبقى الاثنين بيور. طب الخطوه الثانيه الجاميتس، قلت هاخد كل فاكتور كل صفه او كل حرف لوحده في دايره لوحده. R capital R small. F1 هعمل ايه؟ هعمل probabilities، هنجوزهم لبعض زي ما قلنا كده. يبقى R capital R small
R capital R small R capital R small. هيطلع الجيل الأول كله 100% red 100% red بس impure. طب ممكن يشتغل الجيل التاني اتس اوكي. هناخد بس 2 من الجيل الأول دوت وليكن مثلا دوت ودوت R capital R small وهشتغل بيهم هنا. هكتب هنا R capital R small R capital R small. ده البيورنت الجديد عندي بالنسبة للجيل التاني. G F2. برضه في حد اكتر من حد بيسالني يقول لي هو ليه سمينا الجيل الاول F1 يعني first generation والجيل الثاني F2؟ هو الجيل الثاني مش المفروض كنا نسميه second مثلا او S2؟ لا، هو F هنا مش اختصار كلمه first، اختصار كلمه filial. يعني F هنا first filial generation، مال الجيل الاول، و F2 second filial generation. يبقى كلمه F هنا او حرف F هو اختصار لكلمه اسمها filial مش first. filial F-I-L-L-I-A-L. اتس اوكي. يعني فيل جاي من كلمه يملا، يعني انا كاني كده بشوف ايه هي البروبابيلتيز او ايه هي الاحتمالات الموجوده في الجيل ده او الجيل ده. R capital R small R capital R small. طب نعمل probabilities. ده ممكن يتجوز ده او ده، ده ممكن ده او ده. يبقى R capital R capital R capital R small R capital R small R small R small. هنا الريشيو زي ما قلنا 3 to 1 او 1 to 2 to 1. وطبعا التو ريشيوز هنا صح جدا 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 جدا. اوكي. another question that says برضه سؤال وراثه يمكن في بس فكره جديده شويه. بيقول لي crossing occurred between male and female of Drosophila. يعني حصل تزاوج ما بين اتنين من حشرات دروسوفيلا ذكر وانثى. each of them has a long wing. كل واحد منهم عنده جناح طويل. The result was 27 long wing individuals 9 short wing individuals. النتيجة كانت ان في 27 عندهم long wing و9 short wing. طب النسبة كده تقريبا كام لكام؟ يعني لو عملنا كده simplify مثلا ناخد بالنا كده من simplify 27 ل 9. اوكي. لو عملت simplify قسمت على 9 هيديني 3 9 يديني 1. يبقى النسبة 3 to 1. يبقى زي ما قال ماندل بالظبط. يبقى explain that on genetic basis knowing that the long wing trait symbolized by the letter T and the short wing is the letter T small. طب هشتغل هنا ازاي؟ نفس الفكرة بالظبط اللي قلتها من شوية. ما دام النسبة 3 to 1 يبقى اكيد الاثنين كانوا خد بالك من دي كويس قوي hybrid يعني مهجنين. عشان كده هو بيقول لي الاثنين كانوا long. طب ازاي الاثنين لونج ونتج من التزاوج بتاعهم لونج وشورت في نفس الوقت؟ يبقى كانوا عندهم هما الاثنين الصفات الهايبريد او الصفات المهجنه. يعني هقدر اقول ان البيرنت تي كابيتال تي سمول تي كابيتال تي سمول. الجاميس هقدر اقول تي كابيتال تي سمول تي كابيتال تي سمول. F1 تي كابيتال تي كابيتال تي كابيتال تي سمول. اوكي. كابيتال تي سمول تي سمول تي سمول. هي فعلا النسبه هنا طلعت 3 to 1 زي ما قال ماندل او زي ما جت هنا في البروبلم ديت 27 to 9. هي نفس الريشيو بالظبط. اوكي. So by this problem, my dear students, we have reached the end of our episode and the end of our semester and also the end of our year in Prep 3. So now I wish you every possible luck tomorrow. Please study hard today, practice more and more, try to answer the exams of the previous years of our governorates, and try to answer all the questions and problems you can reach to. So now I wish you every possible luck as I said before, and I wish you every success that you deserve in this semester. And now thank you and goodbye till we meet again next year inshallah in secondary stage. Thank you and goodbye. Thank you.